Famille، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا ملاح. حكاية راهي تدور غير على moins 3 ans، moins 3 ans. الناس راهي شاده كرشها، الناس راهي تاكل في صبعتيها اللي عندها matériel، الناس راهي تبيع، الناس راهي تحشر تقول لك ما نبيعش. حاله راهي مخلطه شوية على حسب واش راني نشوف les réseaux sociaux. Voilà، ما نطولوش، ندخلوا في المفيد direct، voilà، باش ما نعياوش. Radio trottoir راهم يقولوا باللي طوموبيل تخلص عليها كي تجيبها 2020 من فرنسا، تخلص عليها 39 49% من la valeur تاعها باش تدخلها للبلاد. راك معايا؟ عندك la douane وعندك TVA وعندك les timbres fiscaux 4%، عندك حتى يطلعوا لك 49%. تو حب يقول نص السومه تاعها، ياك هكذا خاوتي؟ D'accord. حنايا واش راح نديرو؟ راح نشوفو باش تشوف بلي الناس ما تخممش، الناس تبلع برك، راك معايا؟ و les revendeurs هما لا مسيطرين على. باش ما نعياوش خاوتي وما نطولوش عليكم، هذه هي 208، راكم تشوفوها ما فيهاش toit، فيها غير جونطا. هاي ليك، هاي ليك خاوتي، هذه هي 1.2 cent chevaux. Alors تبعني مليح، l'année تاعها 2020، هاي ليك 18 15 2020. هذه نقدروا ندخلوها للجزائر، ياك معايا خاوتي؟ هاي ليك essence 1.2 100 chevaux، فيها غير جونطا. السومه تاعها 20000 اورو، 20000 اورو، ماشي 12000. السومه تاعها 20000 اورو. عرفت شحال 20000 اورو بالدينار؟ 400 مليون، 400 مليون، صح. هذه هي 400 مليون كيما راه، même pas GT Line 400 مليون. 49% تاع هاد السومه شحال تولي لنا؟ 400، نص تاعها شحال؟ 200. تسمى كي نزيدوا لها 200 ل 400 شحال تولي؟ 600، صح. نهضر على روحي انا par exemple، راح نهبطها لك، راح نبيعها لك بدراهم، ها ندير فيك الخير، automatiquement راح ندي معاك فايده. كي ما نديش ندي 50 60. الناس في الايفون تدي 10. D'accord. تما هذه تدي 600، السوق هذا حيطلع باش حيهبط. ما تهبلوناش l'équipe، والله العظيم ما تبلعوش برك. والله كي تجيبوا information ولا هذه 2022 خلينا منها، نروحوا للزرقاء. هذه رحنا غير البوجو، ما رحناش للخشينه. هاي ليك، ها نروحوا ل 2020. هاي ليك وراهي، هاي لك، voilà 2020. هاي لك خاوتي 2020. كيف هذه؟ هذه 130، هذه هي باقي ال hybride 130، تبدل السومه même داخل l'écran، الدنيا tactile. Voilà، هذه راهي 25000 اورو، 25000 اورو اللي هي نص مليار، 500 مليون. 500 مليون زيد لها 250، تسمى هذه 200 750 كي ندخلها الجزائر. تسمى هذا السوق هذا يطلع. D'accord معايا؟ دوك نروحو نزيدو نشوفو من هي سكودا، نزيدو نروحو نشوفو سيات. قعدوا معايا. Et voilà، وصلنا عند سيات ومن لهيه سكودا en même temps. دوك نشوفو 2020 اوكاز شحال يديروا، وكي نديرو لهم 49% هذيك تاعهم نشوفو شحال يسقاموا لنا. بسم الله، نبداو بالايبيزا. هذه ايبيزا 2021 1 0 TSI 95 عود Excellence، فيها toit، boîte manuelle، ماشية 20000. ال prix تاعها 17990 اورو، حب يقول 18000. 18000 بالدينار راهي 360 مليون. OK، 360 مليون نقسموها على زوج شحال؟ 130، 130، 360، 180 مليون، 180 مليون. تسمى هذه الديوانه تاعها 180 مليون. OK، صح. 360 زيد لها 180، 400، 5، تجيك 550. هذه نص مليار. راك معايا؟ شنو نقول لك انا؟ واش حبيت نوصل لكم خاوتي؟ واش حبيت نوصل لكم؟ باللي هذه تاع الديوانه 49% انا ما دخلتليش في راسي، parce que السوق هذا حيزيد يطلع. لو كان يديرها تبون ب 49% تخلص طوموبيل 2020، خويا السوق حيطلع. السوق ماشي حيطلع، السوق راح يهبل. OK، راكم معايا يا اخي؟ انا خاوتي نهضر معاكم صوت وصوره، انا نهضر معاكم direct صوت وصوره، ما نعيوش، parce que الناس تهدر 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 تهدر. سكودا 1.0 116 chevaux TSI Ambition، boîte auto 2020، 20000 اورو، 400. تسمى ديوانه تاعها هذه 200، la moitié تاع 400 200. تسمى هذه تدخل ب 600 للجزائر، 600 وزيد لها الفايدة تاعها. راك معايا؟ شنو حاب نقول لك؟ السوق هذا حيطلع، جاب لي ربي هنايا. À mon avis. صح فيها الطوالي، فيها كلش هكذاك وغاليه. سكودا ب 600، 650 غاليه، فهمت؟ هذه هي يا خالتي. انا هذا واش حبيت نقول لكم. هذه تاع ديوانه 49%، انايا ما دخلتليش في راسي، وواحد ما على بالو شحال الديوانه تاع الطوموبيلات. مازال ما هضروا، مازال ما قالوش، على خاطرش هما سينياو على moins 3 ans، c'est bon، mais مازال ما ابليكاوهاش، يعني حتى ل 2023، nouvelle année شريكي، حتى l'année جديدة ان شاء الله جونفي ولا باش تبدا العفسه. وواحد ما عنده طالع شحال الديوانه تاع طوموبيلات moins 3 ans، شحال الديوانه تاعهم. هي باينه، يحسبوا ب les chevaux كيما كي تهبطها جديده، فهمت؟ هذه هي خوتي. هاد الجولف مبيوعه، راهي en cours réparation mécanique. هادي يعاودوا لها l'entretien، هادي occasion. هادو قاعدين بيوعه.